هل تعلم أن هناك 5 أوضاع تفضل معظم النساء الأكبر سناً تجنبها؟ قد تتفاجأ عندما تكتشف أن ليس كل الأوضاع الجنسية تولد نفس المتعة، خاصة في وقت لاحق من الحياة. هذه العبارة سوف تجعلك تفكر بالتأكيد. في هذا الفيديو سنتناول موضوعاً نادراً ما يتم الحديث عنه علانية: العلاقة الحميمة في مرحلة البلوغ. سنكشف بعض الحقائق غير المريحة التي قد تغير وجهة نظرك في غرفة النوم. لذا استعد لتعلم الأوضاع الجنسية ال5 التي تميل العديد من النساء الأكبر سناً إلى تجنبها. قبل البدء، أصدقاء قناة اسطنبوليات الأعزاء، شكراً جزيلاً لدعمكم ومحبتكم. لا تنسوا الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس حتى يصلكم كل جديد. نبدأ بالموقف التبشيري الكلاسيكي. إذا كنت تعتقد أن هذا سيكون استثناءً، فكر مرة أخرى. على الرغم من أنه يعتبر في كثير من الأحيان الخيار الأكثر تقليدية، إلا أنه قد يكون غير مريح بالنسبة للعديد من النساء الأكبر سناً. مع مرور السنين يتعرض الجسم لتغيرات حتمية تؤثر على الراحة والمتعة أثناء ممارسة الجنس. بالنسبة للعديد من النساء قد يعني هذا بداية حالات مثل التهاب المفاصل أو هشاشة العظام، مما يجعل الاستلقاء على ظهرك لفترات طويلة من الزمن مؤلمة. بالإضافة إلى ذلك، فإن الضغط الواقع على الركبتين والوركين في هذا الوضع قد يكون غير مريح بشكل خاص لأولئك الذين يعانون من مشاكل في المفاصل. ولكن هذا لا يعني أنه ينبغي القضاء على المبشرين بشكل كامل، فقد يتطلب الأمر فقط بعض التعديلات أو التغييرات لجعله أكثر راحة لشريكك. تذكر أن المفتاح هو التواصل، لذا إذا كان عمرها أكثر من 50 عاماً، فقد يكون الوقت قد حان لإعادة النظر في هذه الخطوة الافتراضية. التالي: وضع الكلب. نعم، لقد سمعت ذلك بشكل صحيح. على الرغم من أنها وضعية مفضلة لدى الكثير من الناس، إلا أنها قد تكون مرهقة جسدياً للغاية بالنسبة للنساء الأكبر سناً. فكر في الأمر. يتطلب الأمر قوة كبيرة في ركبتيك ومعصميك، وهو ما قد يصبح صعباً بمرور الوقت. في هذا الوضع تتحمل جزءاً كبيراً من وزنها على يديها وركبتيها، مما قد يسبب لها عدم الراحة، خاصة إذا كانت واقفة على قدميها طوال اليوم أو تعاني بالفعل من مشاكل في المفاصل. إنه يشبه إلى حد ما أن تطلب من شخص أن يحافظ على وضعية اللوح لفترة طويلة. بالإضافة إلى ذلك، يتطلب وضع الكلب أيضاً قلباً قوياً للحفاظ على الاستقرار والتوازن، مما قد يسبب ضغطاً على أسفل ظهرك إذا لم يتم دعمه بشكل صحيح. إذن، ما هي النتيجة؟ لا يتعلق الأمر باستبعاد أي وضع تماماً، بل يتعلق بفهم المتطلبات الجسدية لكل وضع والتأكد من أن راحة شريكك لها الأولوية. في نهاية المطاف، ينبغي أن تكون العلاقة الحميمة تجربة ممتعة لكلا الشريكين، وليس اختباراً للقدرة على التحمل أو المرونة. لذا، إذا كانت تضع الكثير من الضغط على ركبتيها اليوم، فقد يكون الوقت قد حان لإعطاء الأولوية لسلامتها. دعونا ننتقل إلى وضعية راعية البقر. مفاجأة أخرى: قد يصبح هذا الوضع الذي يعد المفضل في كثير من الأحيان غير مريح بالنسبة للعديد من النساء مع تقدمهن في السن. لا يتعلق الأمر فقط بالجهد البدني أو التحكم، بل أيضاً بالإزعاج المحتمل أو حتى الألم الذي يمكن أن يسببه. مع تقدمنا في السن تتغير أجسامنا، تفقد العضلات قوتها، وتصبح المفاصل أقل مرونة، وقد تبدأ القدرة على التحمل التي كانت تبدو طبيعية في السابق في التضاؤل. في وضع راعية البقر، لا تشارك المرأة فحسب، بل تقود الإيقاع، الأمر الذي يتطلب التوازن والمرونة والقوة. بالنسبة للمرأة الأكبر سناً، قد يعني هذا وضع المزيد من الضغط على المفاصل الحساسة
أو دفع العضلات إلى ما هو أبعد من منطقة الراحة الخاصة بها. من الضروري أن نتذكر أن ما هو مريح لشخص ما ليس بالضرورة مريحاً لشخص آخر. ربما كان هذا